واش هذا بروكار ديال 49 هذا راه درهم؟ داير 180 درهم اخويا سامي. 49 درهم. انا بغيت ندير لكم برومو خيالي ونهديكم المتابعين ديالي وفرحان به. 49 درهم. اللي تكتب لي شي حاجة من هاد اللوحات ومن هاد الخير، مرحبا بكم مع سمير Top Mètre، محل ديالكم سيدي مومن. وقالوا لي عندك حتى ال haut de gamme. اش هاد الجديد السي سامي؟ السلام عليكم، غفلتيني اخويا ياسين. انا تنوجد اللوحه للمتابعين ديالي. هذا هو البروكار ديال بن شريف، هذا هو اللي غندير لكم فيه واحد برومو خيالي بمناسبة رمضان وبمناسبة افتتاح المحل. عرض خاص، بروكار 49 درهم ديال بن شريف هو هذا. ها سمير ديال بن شريف. ابلات اخويا ياسين، بن شريف اللي كنت قلت لكم ديال 130، 49 درهم مع افرشه سمير نصري، 49 درهم. غنعاود نقولها لكم، 50 درهم قل درهم. اجيو تشوفوا لي هذا بروكار ديال بن شريف، اللهم بارك. الناس اللي باغيين يستافدوا معايا من البرومو ديال رمضان، اجيو تستافدوا معايا. شوفوا لي التلميطه ديالو، ها هي غنوريها لكم هنا قبل ما نكمل الخديه. اللهم بارك. شوفوا لي هذه اللوحة 49 درهم. اجي تشوف لي البروكار 49 درهم ديال بن شريف، ملك الصالونات. بغى يهديكم هذا البرومو. شوفوا لي الفخامه. نزيدك اخويا ياسين. زيد. ارى لي هذا تا هو ب 49 درهم. يلا كلشي غندير لكم 49 درهم مع ملك الصالونات. البروكار ديال 130 درهم ب 49 درهم. يلا اجي تستافد معايا، اجي تشوفوا لي اللوينات. واللي غادي يجي تكتب لي هذا الشيء هذا، راه عندنا فيه quantité محدوده. ال matelassé، ال matelassé اخويا ياسين 49 درهم. نايضه في سيدي مومن 49 درهم. اجي تشوف لي، نزيدك اخويا ياسين، 49 درهم. ارى لي البروكار. التحفة ديال بن شريف. الناس ديال بن شريف، اجي تستافد لي بروكار 49 درهم. نزيدك اخويا ياسين، بارك لي بارك. لا لا، زيدوا زيدوا زيدوا. شوف لي تبارك الله المترو اللي كنا خدامين به مع الناس ديال الفصاله. الله الله. 49 درهم. انا بغيت ندير لكم برومو خيالي ونهديكم المتابعين ديالي وفرحان به. 49 درهم. اللي تكتب لي شي حاجة من هاد اللوحات ومن هاد الخير، مرحبا بكم مع سمير Top Mètre، محل ديالكم سيدي مومن. وقالوا لي عندك حتى ال haut de gamme اخويا سامي. هذيك بوحده، عمرك شي ال haut de gamme 230؟ تمتع ليا المطروز. اخر ما كاين بن شريف 230 درهم، واخر ما كاين ها هما عندنا les gammes 200 درهم. دخلوا les pages، دخلوا les vidéos اللي قبل، تشوفوا البرومو، اجيو تستافدوا. بارك عليهم اخويا ياسين.